Oui حنين، واش بيك حنين؟ ماكش مليح؟ والله ماني مليح. عادل العالمي هذا الله يبارك راح يدخلني في حيط. علاه؟ بسم الله ما شاء الله، 16 نوفمبر يبيع في الدلاع. الله يبارك. اللهم زيد وبارك. الله يبارك. يا خويا عنده الصدق والمصداقيه. الله يبارك. انا ننصح كاع الناس، اي واحد خصو فاكهة يجبدها لك منها تحت الماء، الله يبارك. الله يبارك. يعني فيك. دعوت باباه الله يرحمه في هذا الشهر هذا كان متشهي دلاع، نهار نوى باش يجيب له الدلاع الله يرحمه توفى باباه. الله يرحمه. يعني قال لك انا نزيد نجتهد الشهر اللي مات باباه premier novembre، قال انا نجيب الشاحنات العملاقة تاع الدلاع. الله يبارك. ربي يبارك. ربي يبارك ان شاء الله. ربي يبارك له، وربي ان شاء الله ينجحوا في العمل اللي راه. ان شاء الله. اي تاجر يحب يتعلم يبيع قصة مع عادل يجي عند عادل العالمي. الله يبارك. بسم الله ما شاء الله. الله يبارك. تحيا عادل من عند الشيخ وليد ابو جهل. الله يبارك، صح.